أسعد الله صباحكم أعزائي تلاميذ القسم الخامس من مؤسسة البخاري، ومرحبا بكم في حصة جديدة في يومه هذا الثلاثاء 18 ماي 25 رمضان، ومكون المحفوظات الحصة الثانية من نص رحلة في بحر للشاعر المصري القدير حافظ إبراهيم. هذه الحصة سنخصصها للتحليل والاستثمار. إذن لنبدأ مباشرة في قراءة النص من جديد، ثم ننتقل إلى تحليل النص واستثماره. يقول حافظ إبراهيم في رحلة في بحر: عاصف يرتمي وبحر يغير، أنا بالله منهما مستجير، وكأن الأمواج وهي توالى محنقات أشجان نفس تثور، أزبدت ثم جرجرت ثم ثارت ثم فارت كما تفور القدور، ثم أوفت مثل الجبال على الفلك، وللفلك عزمة لا تخور، تترامى بجؤجؤ لا يبالي، أمياه تحوطه أم صخور، أزعج البحر جانبيها من الشد، فجنب يعلو وجنب يغور، وعليها نفوسنا خائرات جازعات كادت شعاعا تطير، مر يوم وبعد يوم علينا، والمنايا إلى النفوس تشير، ثم طافت عناية الله بالفلك، فزالت عمن تقل الشرور، ملكت دفة النجاة يد الله، فسبحان من إليه المصير. حافظ إبراهيم، الديوان، طبعة بيروت، سنة 1969. إذا ننتقل الآن إلى أنشطة تحليل النص واستثماره، مع السؤال الأول: كيف انتهت رحلة السفينة أثناء العاصفة؟ إذا سأترك لكم الأسئلة وأنتم تجيبون عنها، ثم نناقشها أثناء الحصة المباشرة. كيف انتهت رحلة السفينة أثناء العاصفة؟ إذا هذا السؤال، لاحظ انتهاء الرحلة ينبغي أن يرتبط بنهاية النص. عودوا إذن إلى نهاية النص وتأكدوا كيف انتهت هذه الرحلة، هل غرقت؟ هل نجت؟ وكيف ذلك؟ ثانيا، أستخرج من القصيدة ما يدل على أن السفينة تتحدى العاصفة الهوجاء والأمواج العاتية، كيف أن السفينة كانت تتحداها، كلمات، جمل، عبارات. ثالثا، ما الذي يدل على تعلق الشاعر بالدعاء، دعاء الله تعالى وبالله تعالى في مواجهته للعاصفة؟ إذن ابحثوا في النص على ما يدل على هذا الارتباط. ننتقل للسؤال الرابع، هذا سؤال خاص بكل واحد فيكم: ماذا تفضل في السفر، ركوب السفينة أم الطائرة أم القطار؟ وعلل جوابك، لماذا تفضل ركوب السفينة، أو لماذا تفضل الطائرة، أو لماذا تفضل القطار؟ خامسا، أبحث في النص عن تشبيهات، أساليب التشبيه، أكثر من واحد، يلا واضح جدا. أعيد قراءة النص بسرعة وستجدونه تشبيهات، يشبه الشاعر شيئا بشيء آخر، استعمال أدوات تشبيه، الكاف، كأن، كأنه، إلى آخره. سادسا وأخيرا، أستخرج من النص أسلوبي: جملة تدل على أسلوب النفي ولو قصيرة، وأسلوب آخر وأسلوب الاستفهام، السؤال، وهو واضح في النص. أخيرا، أتمنى لكم التوفيق، دمتم في رعاية الله، وإلى لقاء المباشر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.